ركز من الجديد standing on my feet I was selling weed نوصل من البعيد. هذيا الجينيور، هذيا انا اخترتهم جينيور على خاطر فما انكومبرومون ديجا، وباش تلانسيهم ديريكت في البام مع سينيور يفيعوا صديقي. على ذيك انا نحبذ نخليهم يكوروا جينيور. هذايا البيت بوي ولد بنزرت، اسمعوا كاليتي سا بوز سو كي يفي لا ديفيرونس بارابور رابرات جون بيان سور اللي هو بروفيسيونيل، عنده دي كليب وعنده ايكيب تخدم معاه وعنده شين يوتيوب وعنده تو سكيفو. على هيك يسمى جينيور، مواش هبة فريستايل في انستا ولا فيسبوك سيء ولا رابر. نو نو، هذايا معناها إلي بروفيسيونيل يخلص في فلوس باش ينتج، ان شاء الله يولي يدخل فلوس. عندي زوزة محابس ويد راسي بليد ديما نحب نزيد. tell me what you want what you need I don't wanna meet. عشت معهم 100 قلب حديد عمري ما حسيت. ما تقول قلب حديد عمري ما حسيت. لا نوفيل جينيراسيون اي لور نوفيل بونسي. انت صحيت انت حكيت انا اللي ضحيت. انت حكيت انا اللي ضحيت. انت اللي ضحيت باش هو حكى، سينو تولي انت سمعت من عنده. I got some hoes, I got some money, nigga, على الجيت, bitch, I gotta eat, I'm a beep. على الموني جيت. It's in this fucking street. Tell them false. يا باد بوي يلزم بلوس دو برودكسيون صديقي، ويا فما دي باج دي فو بروفيل. هذوما جينيور انا اخترتهم ونتحمل مسؤوليتي. هذوما جينيور، هذوما ما تكوروش بهم كونتر رابراتكم الكبار. انتوما ما تعرفوهمش ديجا، انتوما تاخذوا في فو بروفيل نتاع رابرات وتعملوا في ايماج تري نيجاتيف الرابراتكم، مالغري انتوما فوزيت دي فان بالرابر. هيك انتوما تذروا فيه. عمركمش جبتوا دي بيت ميكر، عمركمش جبتوا معناها كومبوزيسيون نتاع ايكول، او باش نحكوا من بعد على لي كور اللي يعمل فيهم دي جي كوستا. انتوما يا لي باج اللي لاعبينها راب شي با كوا راب شي با كوا راب ميليتاري. واش فرير، هذوما جينيور، هذوما جينيور. انتوما اور سوجي معناها. عايش في وحدة نبني في كحلة ولا مربحنا راسي في بوم دربوا مربحنا فيها ومفتحنا لكم الكحلة وكيداتو تودي كي تحلى صارت الرحلة منكم تشرحنا تسلط على. هذايا الجينيور نتاع احمد الجنرال، استوديو احمد الجنرال. وكم تراو تياش ان شاء الله فما لافينير كان تحسن في المردود وتختار دي فايب ما تخدموش قبل. فاكر اللي كرانا شكون اللي نفعنا بيكم تخدعنا خويا دابا عندي فانوشة في كناطر تكذب ما عندك ما تحاضر ليش نفضوها في باطل وعندي المدينة في بيت ليش نفضوها في باطل. إلي اون كونفيونس معناها عنده ثقة في نفسه. بيانفونو صاحبي، ان شاء الله بالخدمة مع احمد مع دي زوت ستوديو، مي يفو كاليبري تي كاليتي دو فوكال. نمزية الحكومة نويت انتي وصحابك في الكاتب معنا قربيني ساتر وعندي المدينة في بالي خلي كله بابا واللي قلبه عبا 8 سيدة في الغابة شدك بالغابة 8 سيودة في الغابة. نزلحوا في حالات جوز امتحانات بعتوا وجودوا وديكوا في الحالات كابو للكابيل كابو في البلاط. نعاود هذوما جينيور يا باجيت، انتوما اللي فوق بروفيل هذوما خاتينكم، هذوما لافينير ان شاء الله، هذوما لافينير. يونغر زيد ديجا ولد البلاي معناها ولد جينيور ان شاء الله. فما كومون دي ان شاء الله انا جو كروا اللي فما اميليوراسيون من الكوتي نتاعهم هما، وفما اكسبتاسيون كيلك سوا من الميديا باش تولي تعيط لي جينيور وتعطيهم الفرصه، كيلك سوا من لي باج نيجاتيف هذوما. وراكم تراو كيفاش يجوكم من لبنان ويتحايلوا عليكم. ما قلناش احنا حبس الكلاشات، تحبس الكلاشات يحبس الهيب هوب، مي سيبورتيو بعضكم سورتو لي باج. نحكي سورتو لي باج
ماكمش هنا. سينو سمي اسمك صاحبي، سمي اسمك في الباج، حط اسمك ولا قب صحيح نفهمه. ميك تحط راب شي با كوا اسم معناها يتعلق بفلان، انت تضر في المارشي، تو سامبلومون تضر فيه المارشي، خاطرك تقارن في الرابور اللي تحبه وانت بواحد يخدم في الار ام بي، ما هوش يخدم في الهيب هوب، يخدم في الميوزيك شونتي، يخدم في الفاريتي، انت تهبط له ليماج نتاعو وتهبط له السيد داخل. تي سي بيان عملت سوكسي للسيد داخل، مي il mérite با، خاطر الرابور نتاعك راهو بقدرو يا فرير، راهو بقدرو. مش معناها كي تلعبوا كونتر الاخر ما عندوش قدر، ما همش فرد بوست صاحبي، ما يكوروش كيف معناها يلزمك تحترم الرابور اللي تحبه انت، وحط الباج باسمك انت. كيلو الكورة تولي لك في بالا، ما صيفش في بالاط، عندي فلوس وملي كلش في المنار، طيب مانيش طمع في كريسي في دارا ونيكم اللي دارا. عشت بالقدر انا وعمي وخالي، ما خدمتش كيما الياباني، تعيش فيا تعاد تموت علي غات، نيك افري وير نيك افري بات، قلبي لي مات انا نحرق في الزطلة بالكيلوات، تربي في خرب وفي بيروات، نعمل اللي نحب بلاش الويت، فاميلي كيما باشي، عرسه في الكراج طاير في البراج، طايح في الديباك صار مني مالات، نخرج مرحومة ديريكت للمطار، فور الاي بلاد بيت في الاي دار، فلوس تجيب بنات تجيب العار، فقر نيك الراس لزع القمار، مسخ خيوط الراس لزع الحام لزع الحرام، نعمل في الحرام جولينو كيرينو في حالات فوزو طحانات، بعتو وشريتو وديكو في الحالات، كابو دلكابي كابو في البلاط، عديلو الكورة تولي لك في بالا، ما صيفش في بالاط، عندي فلوس وملي كلش في المنار، قريب مانيش طمع في كريسي في دارا ونيكم اللي دارا. عشت بالقدر انا وعمي وخالي، ما خدمتش كيما الياباني، ما خدمتش كيما الياباني، ما يلزمك تخدم كيما الياباني يا يونغر زيد. ابارامون انت عندك زاده في البيت ميكينغ صديقي، وان شاء الله فما بلاستيك، صدقني ان شاء الله فما بلاستيك، مي بالخدمه صاحبي وبالرزانه وبالتكتيك بالانتيليجونس صديقي. عيش فيا تعاد تموت علي غات، نيك افري وير نيك افري بات، قلبي لي مات انا نحرق في الزطلة بالكيلوات، تربي في خرب وفي بيروات، نعمل اللي نحب بلاش الويت، فاميلي كيما باشي، عرسه في الكراج طاير في البراج، طايح في الديباك صار مني مالات، نخرج مرحومة ديريكت للمطار، فور الاي بلاد بيت في الاي دار، فلوس تجيب بنات تجيب العار، فقر نيك الراس لزع القمار، مسخ خيوط الراس لزع الحام لزع الحرام، نعمل في الحرام جولينو كيرينو. تري بون كونتينياسيون يا يونغر زيد، انت والجينيور انتوما تخدموا عندكم دي باج، ماكمش كيما جماعه الانستا وفيسبوك وهبط فري ستايل في المطلق معناها، نو انتوما فوزيت دي بروفيسيونيل وعندكم ايماج نتاعكم، واللي يفهم في الهيب هوب صديقي بلغه الشارع راهو يعرفكم. باهي نورمالمون طولت انا من شويه في الجونيور، مي هذاك ميساجي انا نورمالمون ميساجي لي باج. عندي كيلكو بتيت ديديكاس، عندي كيلكو بتيت ديديكاس au même temps je vais lancer quelques messages. انا بالنسبه لي انا عندي ديديكاس لللينكو، واللي يعمل فيه اللينكو اكتويلمون برشا رابورات ما عملوش لا قبل ولا اكتويلمون. il a sélectionné un nombre de rappeurs ما شاء الله au niveau prestation ما شاء الله. ما نعرفوش شنو باش يعملوا بلوتار، اسكو عندهم الكونديسيون باش يشدوا معناها كونديسيون فيزيك اي بسيكولوجيك باش ياتاكيو لو بروفيسيوناليزم والا هذا ما نعرفوش. سي ديجا اللي يعمل فيه لينكو معناها كي يخرجهم هم ويعطيهم شانس سي اكسبسيونيل اي شابو. تا ديباسي معناها لي زيميسيون تي في هذوما منحطه مش منحطه افيك تو مي ريسبير لي تكنيسيان، مي الليفل اللي يعمل فيه لينكو سوبر مانيفيك اوكي، مي يجيب البوزيتيف عم كوستا الكوتش
نظلكم الكوتش كوستا يعمل في ديكور. انا بيرسونيلمون جايمي الوحيد اللي عمل ايكول كوستا خويا. انتوما فو نيت با كونسيون. جوزي مورينيو نو، انتوما جوزي مورينيو كوميرسيال، اما كي نقول لك انا مارسيلو بيلسا il est considéré le père de la philosophie footballeristique au niveau tactique de jeu. مش عارف في التريبون ماهوش معروف، mais il est considéré comme le grand entraîneur. Costa la même chose, il faut lui donner de la chance. Costa على خاطر اللي نحكي فيه انا مع سي 4 8 مشي طلع روحها فرير صافي بلوس كان نوع يدمي تو نحكيو فيها. كوستا تمشي للباج نتاعو تفهم فكرة أخرى، ما تاخوش دي جي كوستا الرابور، تاخو كوستا الكوتش اللي خادم أكثر من 500 برودكسيون، خادم أكثر من 500 تيتر، على هيك عنده الإكسبيريونس. on s'en fout معناها سي با معناها on le met à côté دي جي كوستا والرابور، ناخدو كوستا الكوتش تتعلموا. بالنسبة اللي يحب يتعلم معناها دو بلوس، انتوما نورمالمون جون مخاخكم نشاف صاحبي تقبل كل شيء. تحب تفهم التراب يعطيك لي زيليمون نيسيسير، يعطيك الديسبلين، يعطيك لي ريغل ا ريسبكتي. تحكي راب يعطيك كيفاش تبوزي، شنو معناها 16 طون ولا 16 بار، كومون لي ديسباتشي سور لانسترو، سي كوا الرفران، علاش رفران 8 طون وما يلزموش يكون 16. هذم الكل كوستا اكتويلمون يخدم فيهم. نعرف انا كوستا مكروه بلغتنا احنا بلغه الشارع، واش فرير كوستا مكروه، جوست اسمع كوستا كي يصير لك باريزيت وهو اكثر رابور كونو معناها في تونس. عيب معناها عيب، هو اكتويلمون مش حامي عليه معناها، هو كبير ويعرف. اللي يعمل فيه كوستا ما عملوا حد، وسامحني مع كامل احتراماتي اللي طلعوا الكارتاج واللي عملوا ما ندريش قداش مليون فيو، ابار لي جون اللي لاهين يخدموا تو بوتيتر بلو تار، خاطر مش لامبورت كي زاد فرير باش يعطي كوره معلم بالرسمي. راه انتوما تو معناها ديرنييرمون نتفرج في برشا ناس تعلق على المسلسلات وكلهم كيما كافون شنو يعلق على 27 معناها مونك دو ريسبي، تو سامبلومون مونك دو ريسبي. ويك تفهم كافون تاع في الموسيقى معناها في لانزانديكاتيف والريق هذاك كنت محليك برا ربي معاك. مي اللي يعمل فيه كوستا سي تري تري امبورطون، وكون ذكي برا امشي صاحبي تفرج تو تفهم مش معناها توت لي تكنيك معناها الادوات باش تخدم بهم الهيب هوب، الاليات يسموهم معناها باش تخدم بهم الهيب هوب، ويفسرهم لك بطريقه معناها تفهم انت فيك القرار واللغه العربيه هيك نتاع هو يفسرها لك ويوصلها لك خير مني انا بالموسيقى على رياكشن. بور سولا انا نبورتي تحياتي كوستا، وباش تبقى في الانال ان شاء الله مربي عايشك. مي باش تبقى كوستا بعد لي كور اللي تعمل فيهم انت، جو فو تونكوراجي في بالك انت، جو فو تونكوراجي ان شاء الله. بي عندي انا مانيش قوي صاحبي في الميساجات، مي جو فو بروفيتي، وبالله ما عادش نحب نتربط صاحبي. ولدي عمره 16 سنه بيانتو، بي وجو معناها بوليتيك والريق هذاك معناها سي نورمال يوافق لاج نتاعي، ما نحبش نتربط صديقي بحكايات معناها بوليتيك، سي با دلا بوليتيك. احنا كان ما تفهمش صاحبي في البوليتيك سايب عليك من الهيب هوب. بريف باش نمشوا خويا ميساج لك وليد الزريبي، وحبيتكم تسمعوا معناها لا غرافيتي اللي عملها اون ايدي مال ايتوديي. نزلحوا في حالات روز الطحانات، بعتوا وشريتوا بديكوا في الحالات. عندنا علاقات كبيره من ايام بورقيبه والمرحوم بورقيبه والمرحوم محمد خالد. هذايا سنديك مغربي تالمون تقلقوا في المغرب، فما كومونيكي في خرج
ووصلت الحكايه الناس تحكي على تاريخنا بورقيبه، والغلطه نتاع وليد هذاك اللي عمل الكاميرا كاشيه اللي حرق لنا رابرتنا غراف تالمون غراف اللي دخلت في العلاقات الدبلوماسيه. بوقال بنتي جون tu peux pas la comprendre frère mais tu dois la comprendre c'est vraiment grave. وزيد اسمع صاحبي، وحنا تونس انت شوف بدون تاشيره، المغرب مع تونس بدون تاشيره نمشيو شي نعتبروه المغرب ومع تونس من غير تاشيره. معناها تفرج وين نلعب لك يا صاحبي، معناها حتى المغرب ينجموا يتلكشوا يقول لك ما عادش نعطوا فيزا. شوف التفدليك صديقي وين هز هذوما ما تحلبش بيها انت في الهيب هوب وقال لي شو اسمه الاخر والاخر. هذه حكايات ريال tu dois comprendre ces histoires. مهم جدا باش تفهم انت فين الشعب تعيش. وكي يجيوك خويا حطايت صاحبي تدوخ وهما اون فيت سي با فري. امتداد للحضاره، امتداد للجغرافيا، امتداد للتاريخ. وذكرت الزريبي ذكرت الزريبي فيديو ديال محمد السادس عاهل المغرب وهو يتجول في شوارع وعلم تونس منفردا عند أزمة تونس، عند زعزعة تونس. يفكر فيك في شنو صار في 2015 و16. يفكر فيك راهو فلان جا حوس وحده. معناها عملنا لكم ايماج للتوريزم سيك هذايا اللي استدعوه والله بصحتك يا فرير وربي عينك وقت تحكي باللغه العربيه الفصحى خاطرك تحشم من لغتك دوريجين. انا نعطيك الصحيح يعني. شوف المشاكل اللي عملها، معناها وصل ذكرك رانا عاوناكم احنا اقتصاديا. هذم لي زيرار. وكانت هناك ميساج قوي للدول، كان ميساج قوي للدول باش يشوفوا الملك نتاعهم يحوس في تونس وحده. معناها ما تخافوش ايجوا يا سياح. سياحة فيها. رصدت له كذلك فيديو الحسن المرحوم الحسن الثاني وهو يتكلم على تونس ويقول عن تونس خط احمر. تونس خط احمر معناها ميم امور لا قدر الله جير ولا ندخلوا في خلافات بالرسمي ميليتاريزي المغرب معانا. وسيك هذاك وليد يلعب بها الحكايه. سي ان جو سي دو لامبيسيليتي تو سامبلومون صديقي. لا يمكن احدا، ربما في مالك انتم عندكم هذا الفيديو ومن بعد نرسلكم اذا بغيتوا تشوفوه، يقول فيه الحسن الثاني ان تونس بالنسبه للمغرب قد احقت وان المغرب مستعد، بل يقول نحن على استعداد لمواجهه اي خطر. نحن مستعدين لمواجهه اي خطر. شوف الزريبي هاي الزريبي باش يلعب صديقي. ابدا في تونس، هذا تاريخ، هذه علاقات، هذه اشكال. هذا ميساجي وليد الزريبي. كي تخدم خدمه يفو بونسي فرير. ساهل باش تعمل البوز راي، سي با فاسيل، سي با ديفيسيل، مي وقت اللي تلعب بعلاقات باش تزعزع ريلاسيون دبلوماتيك مع بلاد tu dois faire attention. هو سي بيان اللي انونسيت انت اللي باش تحبسها، مي والله كي تكسر صاحبي راهو يصلح. مي فما اون دوا فير سوبر غاف الحكايات هذيا. انا مش ننصح فيك انت تبارك الله صناعي معناها في ونيفو ميدياتيك. مش انا معناها باش نجي نعطيك شنو تعمل وشنو ما تعملش، مي النتيجه نتاع العمل نتاعك، النتيجه نتاع العمل نتاعك هي اللي خلتنا نحكي وكاية، هي اللي خلت الدبلومات المغربي يخرج ويحكي على الحكايه هذه باسكو سي تري تري امبورطون. انت جون بيتيتر راك ترى في انا نحكي برشا شي باكوا ولا التفكير البدائي نتاعك، مي سي تري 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 غراف يا وليدي ويلزمك تفهمها هذايا. ومش مزية راك حبست وحكيت هكا خاطر تو اتاكي ان اوت مارشي باهي تمس المارشي اللي اتاكيت صديقي غراس يوتيوب بيان سور. تكوين نقابة التسمية النقابة التونسية للمهن الموسيقية هذا حكيت عليه ديجا السوجي نتاع اي كونساي من عندي انا
كونساي هذيا يلزمكم تعملوها. بالنسبه كان تحب تولي بروفيسيونيل دي دو افوار اون كارت برو، وهذايا ينجم ياخذ حقك السيد اللي باش تسمعوا، هذايا باش تسمعوا اون توكا الستركتور اللي باش تسمعها. تكوين نقابة التسمية النقابة التونسية للمهن الموسيقية والمهن المجاورة، الأهداف التمثيل القانوني لجميع الفنانين الامتثال القانوني. الدنيا قانون، وقت اللي توصل بروفيسيونيل راهي تولي لعبة قانون. معناها الاورجانيزم هذا يعاونك، يجيب لك دي بروبوزيسيون، يعطيك دي سوليسيون، يعطيك البروسيدور كيفاش تاخوها باش تاتاكي دوسيي. السعي لتحسين أوضاعهم الاجتماعية والاقتصادية. تحسين أوضاعهم الاقتصادية والاجتماعية. اون سو مومون الرابرات ماهيش تخدم، الرابرات ماهيش تدخل في الفلوس، ومالغري هم صامدين ويخدموا والعباد تخدم لهم بالبرودوي نتاعهم. هذوما يجيبوا لكم حقكم، يا علي يا الرادي يا كلاي يا اللي تحايلوا عليكم الكل. وحمايتهم هو الدفاع عنهم على حمايتهم والدفاع عنهم بأمور قانونية. معناها يعاونك باش يجيب لك افوكا متخصص في لي دوسيي هذوما، مش هذاك راجل عربيه من خطينا احنا الريق هذاك. مستويين الداخلي، المستويين الداخلي والخارجي. يعاونك في تونس وكي تمشي للبنان، حتى في لبنان ينجم يحميك. المقر موجود، المقر في باردو. النقابة العامة المقر في باردو صديقي، تنجم تطيحها الكوردوني وتحطها صديقي في البورتفاي أو كديما في مخك. الأعضاء الرئيس بين قوسين نقيب ماهر أمامي لسيادة المصباح سي تري امبورتون صديقي باش تولي عندك كارت بروفيسيونيل كان تحب تقدم في الدومين صديقي، ومن بعد اللعبه تولي نيفو اخر صديقي. راهو معناها كي تصحى مع شريك وما تخلصكش وتنحي لك البوم وتنحي لك خدمه سوكسي تو سامبلومون، يتضرر الرابور، يجي شوك. الرابور راهو إلي كيما الكواجي فرير، إلي سوبر فراجيل بسيكولوجيكمون، ماهوش انسان عادي. معناها ينجم ياخذ شوك ما عادش يخدم جمله صديقي. هنا يلزمك تولي تخمم في افوكا. عليه افوكا خاطر يجيب لك حقك بامور قانونيه، لوكس وكلاس، كوستيم وكرافات صاحبي، تحط الحطايط وتمشي تهز الدوسيه نتاعك، بروسيدور كامله تعملها توريه اللي انت ميكسيديتات. السلام عليكم. باهي صديقي باش نخدم بمورسو. هو وليد الجينيور، هو وليد جينيور. اسمعوا الكاليتي فوكال، اسمعوا الكاليتي ديكريتور، ماكمش باش تسمعوا انسترو ونعاود. اسمعوا الكاليتي ديكريتور واسمعوا الفلو. خليتو الاخراني معناها في البلاي ليست، مش بلاي ليست، في الرياكشن خليتو الاخر جوست اوماج للخدمه اللي خدمها. الحكاية ملي بديت وفات وما عادش مطولة، ذكرت برشا حكايات قلبت الكرتة وزدت الطاولة، فهمت علاش للدنيا جيت، علاش بعثني المولى نحرق بخيته يدفيني، فهمت لي محبة ناسي انا فهمت علاش فما قبر نقمت، علي مشى وخدر بكيت كيما نهار متر كتبت على الورقة والحجر كفرت. ماكافيلي الامير كفرت كيف زعت مني دايش كرت، كيف دارت رجعت ليا صبرت، نغزر لهم اثنين ما قدرت، نخرج من اللي فيك تكلم ما عنده معنى، يتيم في القاع ريوسنا رفعنا قدمنا الوقت اللي ضيعنا، منين بدينا تو رجعنا بيب، نتذكر وين بيب كتاب يحرق في كتاب، حكاية خلقت الناس بيب، شفت البلدان وراسي شاب، يا شفت البلدان وراسي شاب، شفت البلدان وراسي شاب. اسمه كاليتي فوكال يا جنجون. هذا يا خويا ان شاء الله
نحب يكور كونترك. سمعت حكايات يا الزملامي يكذب لي يقولوا عندي احباب قداش رجال بكوا قدامي استعشق سلطة جاهو مال وانا في الكاس دفنت وامي نعرف لي زمان الضحكة فال نعرف ما عنده معنى كلامي قالوا وين ايه قولي وين قولي باش قام عشرتي غرامي مشيتي وخليتي قلبي حزين. يا ماكافيلي تري بون كونتينياسيون وان شاء الله البرودوي الجاي صديقي. السلام عليكم ولا بروشين.